بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. نظن التمرين الثاني اللي كنت وريتكم في الفيديو السابق، كنتمنى تكونوا حاولتوا معاه ونجحتوا فيه. إذا نبداو. دونك سوا لو طابلو سويفون فار خوي، غنجي نكوبي هاد الطابلو هذا ونجي البراكيت ها هو، ولا بغيت نافيشيه فغنستعمل دوكيمنت بوان رايت، والداخل غندير خوي ولا انغوجيستريت. كتلاحظوا ها هو الكونتوني كيبان ليا في لاباج HTML ديالي. نرجع نكملو. دونك افيشي حنا درناها. Deuxième question, demandez au client quel fruit il désire acheter. Si le fruit désiré est disponible, retirez-le du tableau et affichez OK. Sinon, affichez indisponible. إذن خصني ندير une boîte de dialogue تخرج لو كليون باش يدخل فيها لو فروي اللي اختار، ونخزن داك لو فروي في اون فاريابل. غنجي هنايا غنكري اون فاريابل var ونسميها فروي شوازي مثلا، ولا فروي ديزيري ولا فروي، وغنستعمل prompt لا بوط دو ديالوغ prompt، وهنا نكتب ليه الميساج اللي بغيتو افيشي ليه. ندير ليه مثلا choisissez votre fruit. فغتخرج لي اون بوط دو ديالوغ فيها هذا الميساج هذا، غيدخل ان فروي ويخزنو ليا فهاد فروي شوازي. نجي نتيستي دابا واش هاد الفروي شوازي كاين في الطابلو ديالي ولا لا. فنجي ندير اف، او هنا غنستعمل اون فونكسيون جديده وهي لا فونكسيون اندكس اوف، كتعطيني لانديس ديال واحد ليليمون كندخلو ليه كوم بارامتر. alors فالافضل انني نجي نكري اون اوتر فاريبل. انا نقول لكم علاش. var indice égale fruit 1.index of، وندخل ليه هنايا داك الفروي شواز. اذا اجدت هنايا كرييت اون فاريابل انديس غنخزن فيها لانديس، هذا هو هادشي كترجع ليا اندكس اوف، كترجع ليا لانديس ديال هاد ليليمون اللي مدخل ليه هنا في الطابلو ديالي. اذا الا دخلتي ليه مثلا بوم، فاش خرجت هاد لابوط دو ديالوغ دخل ليه يوزاتور بوم، فهاد فروي شوازي فيها بوم، فكنقول ليه جيب ليا لانديس ديال بوم في الطابلو ديالي، وداك لانديس غتخزنو ليا في اون فاريابل انديس هنا. ايوا هاد اندكس اوف كترجع ليا يا اما لانديس ديال ليليمون في الطابلو، يا اما كترجع ليا موازي الا كان ليليمون ما كاينش اصلا في الطابلو. جيت دخلت لي انا اورانج اسيدي، اورانج ما كايناش هنايا فهاد اندكس اوف هادي، مادام ما كاينش ليليمون في الطابلو ما عندهاش ان انديس ترجع. فاش غترجع ليا موانزا ديك الساعه. فهنا كنجي كنتيستي if انديس ايغالا موانزا. فشنو معنى هاد الكونديسيون هادي؟ معناها راه ليليمون ما كاينش في الطابلو. فهنا قلنا غتافيشي ليا اليرت وتافيشي ليا indisponible else، يعني اذا كان لانديس ديفيرون دو موان 1، لانديس ديفيرون دو موان 1 معناها ان هاد ليليمون هذا راه كاين في الطابلو وراه خزنا لانديس ديالو في هاد لا فاريابل انديس. نجي نكوبي هادي كونترول سي، نجي هنا كونترول في وغنافيشي اوكي. ولكن خصني ندير حاجه اخرى. شوف ليكزارسيس قال لك روتيري لو دو طابلو، حذفو من الطابلو وافيشي ليا اوكي. دابا حنا يلاه افيشينا اوكي. اذا فهاد الاز هادي غندير جوج ديال لي زانستركسيون فنحل لامه. الوغ في البلوك ديال الاف او ديال الالز الا كنتي غدير غير خدمه وحده فماشي ضروري دير هاد اللامات هادو كيما هنايا. دابا غير غنافيشي انديسبونيبل فما محتاجش اللامه. الا كنتي غدير بليزيور انستركسيون ضروري من اللامه باش تقول ليه راه غدير هاد لي زانستركسيون كاملين في البلوك ديال الالز. اذا غنجي هنا الفوق وخصني نحذفو ونافيشي اوكي. باش كنحذفو ان ليليمون طابلو باستعمال لا فونكسيون سبلايس. غنجي ندير فروي واحد بوان سبلايس، وبما انني باغي نحذف فغنستعمل جوج ديال لي بارامتر. البارامتر الاول كيمثل منين باغي نبدا نحذف من الانديس. ندير هنا انديس وشحال باغي نحذف من اليمون واحد، فغندير هنا
واحد. ما باغي ناجوتي حتى شي حاجه، فما غاديش البارامتر الثالث ديال لا ميثود سبلايس. صاي مارش. اونغيستري. نجي هنايا شوازيسي ان فخوي الا دخلت ليه اورانج مثلا. اوكي انديسبونيبل. وها هي الطابلو ديالي مازال فيه حتى شي حاجه. اكتواليزي نخليه هنا بوم. اوكي ها هو افيشا هي اوكي، يعني راه الفخوي كاين في الطابلو ديالي. اوكي ها هو حذفوا ليا. نحطوها نعاودو نجربو مثلا هاد المره الكيوي كيوي. اوكي ها هو انديسبونيبل. علاش انديسبونيبل؟ كي دخلتو ما دخلتو مينيسكول. نعاود كيوي. اوكي ها هو اوكي دخلتو في الاول واقيلا مينيسكول. خاصك تفرق ما بين ماجيسكول و مينيسكول. الا دخلتي لي كيوي مينيسكول كا مينيسكول راه سو ني با لو ميم اليمون اللي كاين في الطابلو. اذا هو دار ليا اوكي هنا وها هو طير ليا الكيوي من الطابلو ديالي. مزيان اذا سا مارش. نجيو نكملو ليكزارسيس. اورغانيزي لي فروي الفابيتيكمون. فنستعملو لا ميثود سورت. انا هادشي ما بغيتوش يبقى يطلع ليا فغنجي نكومونطيه من هنا. انا نهبط نكومونطي نسد الكومونطير هنا هادشي كامل ما يبقاش يدار ليا. صافي عندي هاد الطابلو عندي لافيشاج ديالو. دابا باغي نرتب الطابلو ديالي الفابيتيكمون فغنستعمل لا فونكسيون سورت. سورت اللي كترتب ليا الفابيتيكمون. بما انهم كاملين بادين بماجيسكول فالترتيب غيكون الفابيتيكمون. لو كانت شي وحده مينيسكول غدير ليا اشكال. انغيستري نحطو بي عاد كا عاد بي عاد ار. رتب ليا الطابلو ديالي الفابيتيكمون. مزيان نكملو انفيرسي لي زيليمون دو طابلو. غنستعمل لا ميثود ريفيرس. نجي هنايا فروي واحد بوان ريفيرس. انغيستري نحطو رتبهم ليا الفابيتيكمون. فكان بادي بي عاد كا عاد بي عاد ار. قلت ليه هنا ريفيرس فقلب ليا لي زيليمون. الا بغيتو دابا يقلب الترتيب ديال لي زيليمون ديال الطابلو ديالي في هاد الترتيب الاصلي ديالهم، يعني قبل ما يدير لهم الترتيب الابجدي او نحيد كاع الترتيب الابجدي وبغيت نقلب هادو. فغنجي نهز هذا كونترول اكس نديرو هنا باش ما يبقاش داك اللين مطبق. اذا دابا ما كنرتبهمش صافي عاد الطابلو ديالي وبغي نقلبو فغيبدا ليا بكيوي بانان غيزان عاد بوم. انغيستري هكا كيوي بانان غيزان عاد بوم. مزيان. Cinquième question, vérifiez si le tableau contient orange, sinon ajoutez-le. تأكد واش orange كاينه في الطابلو ديالي، ما كانش زيدو ليا. هنا كاينه اون كونديسيون. نجي نهز عاوتاني هذا كونترول اكس نحطو هنا كونترول في. صافي عندي الطابلو ديالي وكنافيشيه. هذيك الخدمه اللي درناها لغيناها دابا. ها اول حاجه غنكري اون فاريابل var نسميها فخوي ونخزن فيها مبدئيا orange. دونك اورانج. نجي نتيستي دابا واش هاد لورانج هذا كاين في الطابلو ديالي. فغندير كيما درت الفوق انديس. نجي نكوبيها علاش غنعاود نكتبها هذا فاريابل انديس. كونترول سي هنا كونترول في. هنا ماشي فخوي شوازي هنا غير فخوي، يعني جيب ليا لانديس ديال هاد اورانج هذا. الا لقى اورانج كاين في الطابلو ديالي الفوق فغيجيب ليا لانديس ديالو. الا ما لقاش كاين هاد الانديس غيكون فيها موانزان. نجي دابا ونتيستي عاوتاني. نجي نكوبي هادو ميم شوز غير نبدل فيهم. نجي هنايا كونترول في اف انديس ايت ايكال ا موانزان. شنو معناها؟ معناها اورانج راه مكاينش في الطابلو ديالي فخصني ناجوتيه هنا ماشي خصني نافيشي هاد التخربيقه هادي. غنجي ناجوتيه باستعمال لا ميثود بوش. ما قالش فين اجوتيه فغناجوتيه في لافان باستعمال لا ميثود بوش. فغندير فخوي واحد بوان بوش والداخل فخوي از، يعني اذا كان كاين في الطابلو ديالي ما خصني ندير حتى شي حاجه. فشنو غندير؟ غنحذف هادشي كامل كاع ما قال لي حتى شي حاجه. قال لي الا ما كانش زيدو، اما الا كان ما دير حتى شي حاجه. اونغيستري نحطو هو زاد ليا اورانج. وهنا باش تبان لكم الفائده ديال استعمال لي فاريابل فبامكاننا نعوض باش ما بغيت. مثلا ميلون انغيستري شي هو زاد ليا دابا ميلون. اذا هاد الفاريابل
كتسمح لي هنا نغير لا فاريابل والخدمه كتبقى هي بل لو بغيت كاع نكري اون فونكسيون كدير هاد الخدمه فكتولي غير كدير لابيل ديك لا فونكسيون كدير لك هاد الخدمه على اي فخوي دخلتي. مزيان نرجعو نكملو. سوا لو دوزيام طابلو var فخوي 2 يساوي هادشي كوبيي نجي هنايا تحت من الطابلو هذا وغنكري ان دوزيام طابلو هسا انا هادشي كامل غنحسبو دابا صافي راه حنا شرحناه وضحناه نشوف واش مكيفاش عندي هادشي صايي حذفت هذا حذفت هذا حذفت هذا صايي دابا عندي جوج ديال لي طابلو وعندي لافيشاج ديال الطابلو الاولاني اش طلبوا مني هما دابا هنا قال لك خي ان طابلو فخوي كي كونتيان لي فخوي اللي كاينين في لي دو طابلو غنجي نكري ان اوتر طابلو var فخوي ايكال ملي غنجيبو من لي زيليمون اللي كاينين هنا ولي زيليمون اللي كاينين اذا نبغي نكونكاتيني ما بين هاد لي طابلو فغنستعمل لا ميثود كونكات اذا عندي فخوي واحد بوان كونكات فخوي دو طيب اذا فخوي واحد كونكاتينيه مع فخوي جوج وحطيتي الريزلطا في هاد الطابلو جديد فخوي ايوا هنا خصني نافيشي فخوي كونترول اس هانتوما كتلاحظوا كريت ان طابلو جمعت فيه لي زيليمون اللي كاينين في لي دو طابلو باستعمال لا ميثود كونكات. اذا كنتمنى لي دو زيكزارسيس اللي درنا يكونوا واضحين و رزدنا دو فونكسيون جدادين اللي هما لا فونكسيون اندكس اوف ولا فونكسيون انكلود. الوغ لا فونكسيون اندكس اوف راه مفيده بزاف لان كتاكد لك واش واحد ليليمون كاين في الطابلو وترجع لك الانديس ديالو. انكلود امتى تستعمل انكلود الا كنتي باغي غير تاكد واش كاين ولا لا ما كنتيش مسوق الانديس ديالو. اما الا كنتي باغي تعرف واش كاين ولا لا واذا كان تجيب لي الانديس ديالو فكتستعمل اندكس اوف. الا اندكس اوف رجعت لك موانزان راه ما كاينش، الا رجعت لك ان اوتر نومبر فراه كاين وهذا الانديس ديالو هو داك النومبر اللي رجعت لك لا فونكسيون اندكس اوف. كنتمنى المسائل تكون واضحه ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.